سلام. قصتنا اليوم بعنوان والد القرن. طبعا والد القرن مش المقصود فيها وحيد القرن. لا كلا، بل يعني ان افضل والد للقرن الميلادي او السنة الميلادية اللي حنا نعيش فيها حاليا. ما علينا. بداية القصة قبل 17 سنة تقريبا كان هناك شخص اسمه ريك فان، صاحب 39 سنة. كان إنسان يائس من الحياة تماما، عايش في الدنيا ولا يدري ليه هو عايش أصلا، ما له أي هدف، بمعنى أصح مجرد رقم زايد في المجتمع، أو ممكن تقول إنه يشغل حيز من فراغ على الفاضي. كان إنسان ملول وكسول بجدارة، مستحيل يدخل وظيفة ويكمل فيها شهر، ما عنده أصدقاء ولا يحب أحد ولا أحد يحبه، أصلا هو كاره نفسه. الوحيد اللي كان صامل معه في العلاقة زوجته، ولو ما كانت زوجته بعد تشتغل بالساعات الطويلة برا البيت كان يمكن فارقته من زمان. أصلا هي كيف كانت صابرة عليه؟ مدمن خمر ومدمن مخدرات، ويدخن في اليوم تقريبا 3 علب دخان، وطول يومه في البارات والمراقص، وهذا شيء انعكس على سلوكه وشكله الخارجي. تخيل معي كذا إنسان قذر ومهمل نفسه، كيف راح يكون منظره؟ وكيف يبي المجتمع يتقبله؟ كل اللي يشوفه يبصم بالعشرة إنه رايح للموت برجولة لا محالة. حالته النفسية وهيئته الخارجية خلته أكبر من عمره ب10 سنوات. ولكن بعد كل الدامس يولد من رحم الظلام فجر جديد. فعلا هذا اللي صار مع ريك فان. رزقها الله بطفلة جميلة سماها ماديسون، كانت هي شمعة الأمل اللي نورت له حياته كلها. ومن بعد ما كان لحياته أي هدف ومعنى أصبح لحياته هدف ومعنى. ماديسون الطفلة البريئة أقلبت حياة أبوها فوق تحت وغيرتها 90,000 درجة، ولكن يا فرحة ما تمت. بعد شهرين من ولادة الطفلة ماديسون أصيبت بشلل في الدماغ، وكانت صدمة شديدة على أبوها وأمها. 13 years ago, Madison Van Beek came into the world. 2 months after she was born, doctors discovered she had cerebral palsy. She can't walk or talk. Her family isn't even sure if she can see. دخلوا بسببها في حالة يرثى لها من الهم والحزن واليأس، وظلوا على هالحال أسابيع طويلة. لكن فجأة استجمع ريك فان قوته من جديد، وصح من غيبوبة الهم والحزن، وحس أن بنته محتاجة وقفته معه. I needed to change my life, change to make my daughter happy. I was smoking 2 packs of cigarettes a day, chewing a tin of tobacco a day. And it was a long, hard road. I mean, I trained for 5 months to do a 5K and still walked half of it because I couldn't breathe. كبرت بنته وكبر معها الأمل. وقتها قرر إنه يعوضها وينسيها ألم حرمانها من الصحة اللي يتمتع فيها أكثر الأطفال. لاحظ ريك إن كل ما شال بنته على كتفه وطلع فيها للشارع ابتسمت وصارت ما تبكي، فقرر يشيلها كل يوم على كتفه وياخذها في كل مكان، وكان مستعد يلف فيها العالم كله في سبيل إنه يشوفها مبتسمة وسعيدة، متناسي معها كل التعب والألم والأحزان. شافه جاره يوم وهو يشيل بنته على كتفه ويلف فيها في كل مكان، لذا اقترح عليه إنه يشارك معه في سباق الماراثون ما دامه قادر يشيلها كل هالمسافات الطويلة. تشاور ريك مع زوجته في الفكرة ووافقت وشجعته عليها. بعدها بدأ ريك مباشرة بالتدريب وبشكل يومي، وبعد حوالي تقريبا 5 شهور من التدريب فتح باب التسجيل في ماراثون لندن، وشارك ريك في السباق. ومع أنه سجل أرقام متواضعة في المسافات، لكن حضوره خطف الأنظار من كل الأبطال، وظلت عدسات التصوير تتبعه طول فترة السباق، ما تفارق خطواته ولا ابتسامة بنته الساحرة. وأكثر ما خطف الأضواء وشد الأنظار حوله عزيمته وإصراره وعدم استسلامه أو انكساره للهزيمة. كل هذا في سبيل ابتسامة أغلى شخص في حياته، بنته. تصدر ريك عناوين السباق، وكان ضيف للكثير من البرامج والمحطات التلفزيونية. What a tremendous story. We now welcome in Rick Van Beek. And Rick, happy Father's Day. Thank you for joining us. Thank you. Thanks for having me. تحولت حياة ريك من شخص يائس ومدمن ومنبوذ من المجتمع إلى شخص محبوب وقريب من الناس ومحب وعطوف. عزم ريك أنه يتحدى نفسه من جديد، لذا شارك في سباقات الثلاثي ترياثلون، وهي أشبه بالماراثون. يبدأ بالسباحة. Team Maddie gets to an average of 15 sprint triathlons each summer. ثم ركوب الدراجة. She enjoys the crowd.
وينتهي بالجري. really enjoys it. Every time I cross the finish line, it's like the first time. رافقت ماديسون أبوها طول فترة السباق الثلاثي، مرة يشيلها على كتفه وإذا تعب شالها على ظهره، وكان مشهد مؤثر وتدمع له العين. في الوقت اللي كان فيها ريك يشيل بنته على ظهره ورغم إنه كان كبير سن وعمر بنته كان 13 إلا أنه تقدم على كثير من الأبطال، واللي ما كان أحد فيهم شايل شيء على ظهره أصلا. أطلقت عليه الصحافة البريطانية لقب أبو القرن بسبب الحب اللي قدمه لعائلته ولمجتمعه، لكنه رفض هذا اللقب وقال أن الفضل كله يرجع لابتسامة بنتي. ما أعظم الآباء، اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا. وسلامتكم، انتهت القصة. أشوفكم إن شاء الله في قصة جديدة، نستودعكم الله. السلام عليكم.